أخيراً اليوم خلص على خير. هقولها يا علي؟ لحقت تنام بالسرعة دي؟ هقولها يا علي كده على طول كسر نفسي، ملحقش أقول كلمتين على بعض. ماشي يا علي، يلا أنا أقعد أكلم المخدة أحسن. انتي رأيك إيه في اللي بيعمله علي؟ ايه يا انجي اللي انت عملتيه ده؟ لا ابدا يا حبيبي، بقول لك تصبح على خير. هتاخد كل السجاجيد يا مغاوري وتغسلها على السطوح، وبعدين تنزل من على السطح ازح تشتري لي الطلبات. وما تنساش الطلبات زي كل مره. حاضر. وبعدين تاخد الغسيل يتغسل كله، وتنشري لي الغسيل وتيجي تنضفي لي الشقه، وبعد كده تنزلي علشان تقوري لي الكوسه. حاضر. ايوه، وبعدين كمان تيجي عشان تقمعي لي الباميه وتعملي لي العصيده، وبعدين تيجي تهرشي لي في ظهري لان في حته مش طايلاها. اروش. حاضر. وبعد ما تهرشي لها في الحته اللي مش طايلاها انت بقى تغسلي العربيه، وبعدين ما تستعجلش وتدخل الدواسات بسرعه عشان الريحه بتبقى معطنه. حاضر. وتشوفي لي الشوفوتشيني ده اللي بيقولوا عليه. ايه؟ وانا بنشر الغسيل في حاجات وقعت عند الجيران، يا ريت تخبطش عليهم وتناوليها لي. بلاش ايه الحاجات دي؟ حاجات خارجه. ما تخافيش يا حبيبتي، طول ما انت ماسكه فيا جامد عمرك ما هتقعي. بس انا بتكسف قوي، خايفه الناس تقول عليا قلة الادب. هي دي قلة الادب بعينها. نعم، انت بتقولي مين كده؟ مش عليكي، على اختي اللي ما لقيتش حد يربيها. ليه؟ عملت ايه؟ راكبه ورا الواد يوسف والاقيه حضناه من ورا. فيها ايه يعني؟ هو ايه اللي فيها ايه؟ دي اختي يا هانم، اسيبها تمشي على الحل شعرها ولا ايه؟ يعني انا لو كنت ركبت وراك عريس كانوا هيقولوا عليا ان انا ما اتربيتش. بيبي انت حاجه وهي حاجه، هي اختي لازم اعرفها واطلع عينيها، اما انت ما عندكيش اخ ولا يعرفني ولا يعرفك يا ماي لاف. بصي بقى يا كاميليا، عايزين موضوع الحلقه الجايه يبقى جديد لنج. هنا كل حاجه جديده يا انجي. اجيب لك موضوع جديد. لا ده مستعمل، وده مستعمل، وده مستعمل. ده موضوع جديد بقى. ايه نوفي، ايه رايك نتكلم عن علاقه السينما الصامته بالرومانسيه؟ في ايه يا كاميليا؟ هو في رومانسيه يا بنتي ولا حتى سينما صامته؟ ايه ده بجد؟ هي السينما الصامته خلصت؟ ممكن توريني الصامته خالص؟ مش عايزه ولا كلمه. اوكي. انا بقى عندي الموضوع الجديد، اللنج، النوفي سوبر. ايه يا انجي؟ صبغه ايه اللي هنتكلم عنها دلوقتي؟ لا عايزين موضوع اقوى من كده. يا مصبر الوحش على الجحش يا حبيبتي. اسمعيني، هنتكلم في موضوع المساواة بين الرجل والمرأة. يا سلام، هو ده بقى الموضوع الجديد قوي، المساواة بين الرجل والمرأة. لا اتكلموا فيه يجي 500 مرة. لا يا انجي، لا. قال المساواة بين الرجل والمرأة. قال لا. في ايه يا كمالي؟ وماله؟ يا زنقت علينا احنا يعني؟ ما زنقتش علينا، يبقى 501. بلاش يا ستي، نخليه المساواة بين المرأة والرجل. انا كده اقتنعت. ده حاجة جديدة. ايوه، ما انا بقولك، انت بس لو تديني ودنك وتسمعي هتعرفي كل حاجة، انما انت على طول كده بتقللي من كلامي. لا خالص، ولا تقليل ولا حاجة. انا بس كان اعتراضي ان انا بصراحة خايفة حسين يضربني. وماله يا كاميليا وماله؟ ما انت بتضربي عمال على بطال، المرة دي تضربي الهدف. لا انا بصراحة خايفة يا انجي. ما تخافيش طول ما انا معاكي. ما هو يا انجي طول ما انت معايا انا بتضرب. عارفه يا كاميليا ايه اكتر حاجه غيظاني بجد؟ إيه؟ تلاقي الواد سفروت قد كده ما طلعش من البيضه ويعمل العمله من دول مصيبه سودا، تلاقيهم يقولوا له برافو ولد وحش، ايوه كده انت راجل. انما البنت يا عيني الغلبانه، قلب امها عين امها فشة امها، تعمل نفس العمله هي يقولوا لها اخس عليكي اخس، عيب كده انت بنوته. منتهى الظلم اللي بتشوفه المرأة من ساعة ما بتتولد. والراجل رايح فين؟ رايح الجيم. جاي منين؟ جاي من الجيم، وباي وتراي وعضلات وسمنة وترابيس وهو هوا مفيش. ولا يفرق معانا ايه عضلات وباي وتراي وسمنة، ولا يفرق. لعلمك
طول ما احنا عايشين في مجتمع ذكوري متعفن انا مش هسكت. هخاطب كل الستات واقول لهم فوق، اصحوا، خدوا حقوقكم. العضلات ايه يا حبيبتي؟ العضلات احنا بيفرق معانا عضلات ولا اي حاجه في اي حته؟ تشربي ايه يا فندم؟ مشروب البروتين ده بتاع العضلات، الجيم، عارفه؟ بسم الله ما شاء الله. دول امينو ولا بجد؟ وانتي ايه ما يصحش كده. زيها بالظبط. بسم الله ما شاء الله، ربنا يديك الصحة. يا مامي خفت بجد. بس بقى سيبني في حالي بقى، مالكش دعوه بيا بقى، سيبني. واضح ان مفيش حد في البيت ده فاضي عشان يربيكي. ولد عيب حد يقول لاخته كده؟ امال انا وامك بنعمل ايه؟ انت مالكش دعوه بيا اصلا، خليك في حالك. خلاص تعالي يا حبيبتي، تعالي في حضن بابي. مالكش دعوه بيكي ازاي؟ ده انا هذبحك النهارده، راكبه مع الواد يوسف وحضناه من ورا. قلبي الكلام ده صح يا سوري؟ الكلام ده صح يا بنت؟ يا بابي انا ويوسف بنحب بعض وهو محترم. تحب مين يا بنت في ايه؟ صوتكوا جايب اخر الشارع، في ايه؟ ايه ده في ايه يا علي؟ انت رافع الشبشب ليه؟ عندنا صراصير في البيت ولا ايه؟ ده بخاف. صراصير انت كمان؟ ايه؟ تعالي شوفي الهانم بنتك راكبه ورا الواد يوسف على الريس وكمان حضناه من ورا. ايه الكلام الفارغ اللي انا بسمعه ده؟ يا مامي في ايه؟ انا ويوسف بنحب بعض. حبك برص وسبع خرص، حب ايه وكلام فارغ ايه في سنك ده؟ فيها ايه يعني؟ وش معنى سولي مرتبط وانتوا عارفين وما عملتلوش حاجه؟ سولي مين؟ ابنك. ده؟ اه. انت مرتبط؟ انا عادي جدا مرتبط، ايوه لانه ولد راجل، انما انت بنوته. الراجل ما يهبوش حاجه، انما انت بنت، الناس هتقول عليك ايه؟ ماليش دعوه، انا ما بعملش حاجه غلط. انت كمان ليكي عيب تتكلمي، ايه البجاحه اللي انت فيها؟ ولد دي اسكت، هات الموبايل. يا بابي بقى هتاخدوا كمان مني موبايل؟ ايوه الموبايل واللابتوب لحد ما اربيكي من اول وجديد. اتفضلي على اوضتك. البنت ضاعت يا هانم وانت مش فاضيه تربي. يا سلام، هي كانت بنتي انا لوحدي؟ طيب انا مش فاضيه، وانت كنت فين؟ كنت بشتغل عشان اجيب لكم فلوس عشان تعيشوا. انا كمان بشتغل عشان اجيب لكم فلوس عشان تعيشوا. انا بشتغل زيك بالظبط. الام هي اللي بتربي. يا سلام، والاب بيعمل ايه؟ داخل بمجهوده؟ لا يا حبيبي، مسؤوليه تربيه الاولاد على الراجل والست زي بعض بالظبط. انا كنت فين دلوقتي؟ مش شغل. لا من الكافيه. شفت الراجل والست ما يفرقوش عن بعض. راحت الكافيه لوحدها وسابتني. ده بكاميرتين. ايه مش ملاحظه ان المشوار طول حبتين ولا ايه؟ لا والله. قول بقى انك مش عايز تطول الطريق معايا، ها؟ لا مش حكايه تطول الطريق، بس انت كنت مفهماني ان المشوار قريب، ده طلع سفر. بس خلاص مش مشكله. خلاص يا سيدي، لو على البنزين انا هدفعهولك. لا يا ستي مش خساره فيكي، انا هحطه وانا راجع، خلاص مش مشكله. ماشي يلا بقى عشان تيجي معايا اعرفك على جده. جده؟ لا انا كده كده مش هطلع عند جدك فوق، انت عايزاه يضربني ولا ايه؟ يضربك ايه يا يوسف؟ جده ده طيب قوي والله. لا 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 يا بنتي، انا لازم اروح قبل ما امي تصحى تصلي الفجر، لو صحيت ما لقيتنيش تذبحني. مامتك. معلش اصل انا نسيت انك ننوسه عين ماما. انا ننوس عين ماما. ماشي يا ننوسه عين ماما، انا هطلع انا. مي بقول لك ايه، مشاويرك البعيده دي تاني قبل ما تفكري تعمليها رقمي يتمسح من على تليفونك. تمام جدا، انت قلتها بنفسك ها؟ بعد كده بقى لما حد تاني يجي يوصلني ما تبقاش تزعل. لا انا عن نفسي مش هزعل، شوفي حد تاني يوصله غيري. تمام، وانا كمان مش هزعل اصلا. اهدي يا انجي يا حبيبتي، بلاش العصبيه اللي انت فيها دي. صدقيني قاعده قدامي هي زي القرده ما فيهاش اي حاجه. خلاص يا حبيبتي سيبي لي انا الموضوع ده. يلا حبيبتي اطمني انت مع الف سلامه. سلام يا انجي. شفت يا جدو بهدلوني ازاي، وكمان خدوا مني موبايل. امال التابلت معاك ازاي؟ نسي ياخدوا مني. انت يا مقصوفه الرقبه ازاي تعملي كده؟ يا حبيبتي البنت الكويسه تبقى من البيت للمدرسه ومن المدرسه للبيت، غير كده تبقى قليله الادب. في ايه يا تيتا؟ يعني كلكم هتهاجموني؟ مفيش ولا حد حاسس بيا وفاهمني؟ وبعدين اشمعنى بقى لما سولي ارتبط كلكم فرحتوا بيه قوي وكانه بقى راجل خلاص؟ عشان هو ولد. ايوه طبعا،
الحاجات دي عاديه جدا بالنسبه للولد. احنا اتربينا على كده، اهالينا ربونا على كده، ان الولد لما يمشي مع بنت يبقى خلاص بقى راجل، لكن البنت لما تمشي مع ولد تبقى بنت مش محترمه.